الفاتحة على سيدنا محمد، الفاتحة على الشعب. آمين. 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 الله يرحمه. تقبل المشهد يا رب. الله أكبر. الله يطعمنا الشهادة. آمين. الله يعطيكم العافية يا شباب. الله يعافيك يا أخوي. ايش عم تعملوا هون أخوي؟ أخوي، نحن أحد نقاط المؤازرة في كتائب، في اتحاد كتائب شهداء بدر، ونحن موجودين في الخطوط الخلفية في حال حدوث مؤازرة نحن جاهزين، ونحن بنسهل الطرق للشباب على الجبهة، وراصدين المواقع في الخطوط الخلفية. وين بالضبط راصدين؟ تفضل. هاي الأبنية راصدينها، وهون عندنا نقاط في الخطوط الخلفية، كمان عندنا راصدين الشوارع، الخطوط الخلفية والأمامية. بإذن الله سكنت المهلب إلنا إما الشهادة وإما النصر. الله أكبر. الله أكبر. تكبير. الله أكبر.